شضم بروحي؟ كل شي البيه صار سموم. هم زين البشر ما يدري يمتى يموت. شضم بروحي؟ كل شي البيه صار رسوم. هم زين البشر ما يدري يمتى يموت. هم زين الجفن ابيض مثل قلبي. هم زين البشر ما يدري يمتى يموت. هم زين الجفن ابيض مثل قلبي. وصية موت اوصيكم نصيحة لكل بشر عايش، كل عبرة تخنقك باكر وجهها، الدمعة تنحبس كتالة راعية. بس ماي القصص لا يطيح من قصتك، بس ماي القصص لا يطيح من قصتك. القصة الما يغثها فراق مو طينك. ارسم لك قصص فن هالقصص تحرق، ولا تكتب رسايل على الورق ينشق، لا تكتب رسايل على الورق ينشق. عيش بلون، عيش بلون هاي الناس سبع وجوه لا تغرق.